بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حجنا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه.